المنشد، له كل الاحترام والتقدير. تفضلت بالساعة، قلت احنا ما عندنا ثانية، لكن مع احترامي له، لكن احنا عندنا ثانية، وانا بن حاتم الحسين اللي اسولف وياكم بقاعدة. فهاي الوادم تتنوع لي، والاعلام يتنوع، وشوي بعدين الفيديوهات ينقرن، فانا تسمح لي اترخص، وانت شو تريد تاخذ من الوادم اخذ مرصد ديوان. لا، كان جرب. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. قال الله في محكم كتابه العزيز: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العلي العظيم. رحم الله الفقيد بواسع رحمته، والصبر والسلوان لذويه ومتعلقيه. نثني على كلام الأخ الشيخ أبو حليل، ونجدد ترحيبنا بالشيخ قيس آل منشد شيخ عشائر الغزي، الذي حل ضيفا كريما عزيزا على محافظة النجف الأشرف، وكل احنا سادات ومشايخ له بمحافظة النجف معازيز. جناب الشيخ المحترم، الخطأ حاصل وجل من لا يخطأ. اليوم قريت بساداتهم وبمشايخهم حلوا بثناياكم، ثنايا أهل المعروف، ثنايا أهل التسامح، ثنايا أهل المروءة والكرم. حلوا متأسفين على الحدث اللي صار، وقدر ما متألمين أخوتهم آل غزي على الحدث اللي صار، لكن الحدث اللي صار صار من قاصر عقل. باليوم اجوكم ويقولوا لكم الاجاويد للسياد غفاره، وحر التعذر وحر تقبل العذر. اليوم احنا من نقلب صفحات التاريخ لا نجد صدر واحد لأهل المادة وأهل الفلوس، وأنتم إن شاء الله بعيدة عنكم كل البعد، لأن أنتم أهل المعروف وأهل الكرم. تفضل السيد قال جدك معشي القطار، لا جدك معشي القطارين، فأنتم أهل الكرم. واليوم هاي الناس من شافت شيخ قيس حقيقة فرحت، لأن تجيبي لهم ابن منشد، تجيبي لهم تاريخ، تجيبي لهم معروف، تجيبي لهم كل السمات والصفات الطيبة نجدها به. يقولوا لك شنو التامرة؟ وفق المتعارف عليه في محافظة النجف الأشرف، ورب العالمين قال خذ العفو وأمر بالعرف. فإحنا مجتمع تعارف على عادات وعلى تقاليد وعلى سنائن، فشنو اللي طيب خاطرك؟ واليوم الإنسان ما تقيمه مليارات الدنيا كلها، اليوم أصبع من أصابعنا ما نبدل بفلوس الدنيا كلها، لكن هذا الشيء تعارفنا عليه. ونقول لك جناب الشيخ استنهلتك بالوادم، والوادم عينها بيك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبالنسبة مثل ما تفضل الشيخ والسادة والأمير والكل، احنا إن شاء الله عشيرة واحدة. اليوم احنا بالنجف، عشان انتم بالناصرية، نفس القاعدة إن شاء الله. وبالنسبة للقواعد حتى نكون واضحين، السناين هم بدأت تختلف، مو السناين الأولية. صارت السناين شكل، أول عندك شكل. لا مثلا أنا أعطيت مثل، أقول لك شيخ خدمتك أنا، وأنت تفضلت قلت أنا كاظم عن صديقي، وأنا اللي بال 94 محول عليه بغداد شتل، وبال 2005 كتل خفاجي، وهذا اللي فإن شاء الله احنا واحد مكمل للثاني، كل العشائر الموجودة، واحنا لا مجمعين سياستنا على هالموضوع هذا، وهي حاله وصارت. وانا قبلكم السيد موجود وقسم من اخواننا يمكن لا هم سولفنا بالموضوع ووصينا ربعنا، قلنا لهم هلا تنهلا بالناس الجاية الامور تصير، وهو حسب ما فهمت انا حدث، ويعني يمكن قشمر، بس المهم هو صار كتب، والكتل اللي ماشي حسب ما سمعنا وتوضح لنا هنا هم. مو فصل واحد، هم يعني ارقام. فاهلا ومرحبا بكم، واللي ما واصلت المعلومة هم خل ربعي انا يسولفون، وما يكون لخاطركم طيب. شنو تردونه يصير ان شاء الله. احنا ما نطلع من هالخط هذا، وكل احنا ناس اخوان وعشيره واحدة ان شاء الله، واليوم عندك وباكر عندك. وهلا وكثير الهلا بالجميع وبالساده وبالياوي، واهلا وسهلا ومرحبا. جميعا. ابو لطيف، جناب الشيخ المحترم، اللي طلبته، العفو، استريح الله، طلبته قليل، وقلت لك سابقا ابن ادم ما يتقيم مليارات الدنيا، لكن جناب الشيخ احنا فضلت التقليد اكو قواعد واكو اعراف اللي ماشيين عليها، فاني اريد اطلعك على الاعراف اللي يساعد هنا بديرتنا الماشيه. ابن ادم ما يتقيم بفلوس، هذا متفقين عليه الشيء جناب الشيخ؟ احنا عندنا القتل 50 مليون، هاي سناين، لكن واحد يحكي حظه وبخته ووجدانه. سابقا كانت 30، لكن 30، لكن الناس تاخذ 120. زين، حالته مربع، يعني اذا اكو شوائب لها القضية او امور اخرى. الثانية تغيرت عندنا، صارت 50 ومحيط بن حسن، وانت مخير كيفك، الخيار الك. بقت الى بيها شوائب او بيها امور اخرى مثل ما تفضلت مساء تتربع، زين، تصير 200، لكن تنشدني اكو واحد اخذ ال 200 كلهن؟ انا اجاوبك اقول لك لا، ما اخذ. هاي الناس ساده وجاويد ومشايخ كلها تتنوع لك، من اجت لازم لها تقدير ولازم لها احترام ولازم لها هقوه كبيرة يمك. فنقول لك احنا هسه نمشيها على الديره، على المحيط الماشي، زين، لان يا معزب لازم تضيف، والسجة شرقافها عوج، واليوم القضية صارت بخانة ال غزي، باكر ال غزي يصير وي احد العشائر اللي موجودة هنا، فهاي القضية دواره تدور. فنقول لك مشيها على الماشي عندنا، الماشي عندنا 50، نقول لك نعتبرها مربع 200، وانت سنهلتك بالساده وبالجاوي، والقرار والراي الاول والاخير لك والجناب الشيخ قيس المحترم. ليش ندخل؟ لك كل الاحترام والتقدير، وانا اعتقد قلت الانسان ما يتقيم بفلوس، وقلت لك انت مخير كيفك. احنا اليوم انا الديوان يتذكر حديثه طبعا، قلت لك انت مخير. احنا اليوم هاي القضية صارت ويا الغزي، زين، باكر الغزي بالعكس تصير وي بن حسن ويا الفتله ويا الشبل ويا اي الحضور. انت من تقول 400 احنا نقول لك هاي هي، باكر اي غزاوي بالنجف، زين، يقتل له حسناوي فتلاوي اي واحد من الحضور، احنا نقول لهم ذاك اليوم قعدنا وجناب الشيخ اليوم انت ابو اذا هيش موضوع على الوالد. ابو زين. جراح. على الوالد. أبو جراح بروحه. انا. خواتي ابو شيخ، نقول لك ابو لطيف ابو رعد، ابو رعد، عليها طلب 400. ابن منشد، لك كل الاحترام والتقدير. تفضلت بالساعة قلت احنا ما عندنا ثانية، لكن احنا عندنا ثانية، وانا بن حاتم ال حسن اسولف وياكم بقاعدة، فهاي الوالد تتنوع لي والاعلام يتنوع، وشوي بعدين الفيديوهات ينقرن، فانا تسمح لي اترخص، وانت شو تريد تاخذ من الوادم اخذ مرصد ديوان. لا، كانت ابو جراح. الثانية ثانية بن حسن موجودة.